سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جروح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم हमारे दूसरे मेहमान जो हमारे मेहमान खुशी हैं, फजीलत शेख मुहतरमुल मकाम जनाब मुफ्ती अदनान तासीर साहिब, वो भी तशरीफ ला चुके हैं। On behalf of the world team, management, faculty, students, हम उनको खुशामदीद कहते हैं। मरहबा बिकुम। تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا توالى.